صباح الخير، كل عام وانتم بخير. حابين نقول لك كل عام وانتم بخير بمناسبة السنة الجديدة. تسلمي كلك ذوق، ان شاء الله بينعاد على الجميع بالخير يا رب. مين بتحبي توجهي معايدة وشو بتتمني بالسنة الجديدة؟ بتمنى انه تكون افضل على الجميع بس. الله يفرج على البلاد والعباد وننتقل من هالحال لافضل حال. بتمنى بالسنة الجديدة امانه مثل ما بيقولوا محافظة على تقدم هالبلد وازدهار هالبلد وانتعاش اقتصاد هذا البلد، ملاحظة، والامن والامان لهذا البلد ولقائد هذا البلد ولكافة الشرفاء في هذا البلد، وفاء لدماء شهدائنا الأبرار الذين رووا تراب هذا الوطن بدمائهم الغالي الزكي. بحب عايد أولاً، أنا أم شهيد، بحب عايد أولاً ابني الشهيد الله يقدس روحه ويرحم أرواح الشهداء، وبحب عايد كمان السيد الرئيس بشار حافظ الأسد، الله يحمينا إياه ويديمه يا رب فوق راسنا. شو بتتمني بالسنة الجديدة؟ إن شاء الله سنة خير على الجميع يا رب. بحب وجه معايدة لأمي، كل عام وهي بألف خير وبس. ليش لأمك؟ أمي خص نص، لأنه أمي هي كل شيء. الله يخلي لنا إياها يا رب. إن شاء الله سنة جديدة وخير للدنيا كلها، للجميع. بدي أعيد أبوي، كل عام وأنتم بخير يا يبو. بحب أقول إنه بحبك ويطولنا بعمرك ويطول عمر الأمهات كلها. أكثر شيء بوجه معايدة للأطفال الحلوين، هني براعم الحياة، هني الزهرة المفتحة الذي الناس بتشوفها أكثر من شيء بالدنيا كلها. شو بتتمنى بالسنة الجديدة؟ بتمنى بالسنة الجديدة الخير لكل الناس، وبالدرجة الأولى لأهالي الشهداء والجرحى والمفقودين، وإن شاء الله كل واحد يرجع على بيته لعند أهله. إن شاء الله دخيلك يا رب، الله يرجع هالأمن للبلد وتحسن شوي أوضاعنا يا دوب الواحد هيك، والله يخليكم ويخلي الجميع. إن شاء الله سنة خير علينا وعلى أمة محمد، كرامي للنبي محمد، يا رب تضلوا بخير أنتم وأمة محمد تضل بخير.